يا تحفونة ويا تحفون. انت هي ولا هو ولا شكون؟ متهبلنيش يا حبي تعرفني مجنون. يا عندك ساعة en attente في التليفون. شيكي بيكا شيكي بوكو شيكي بيكي ديكي ديكي، أنت اليوم لست صديقي. فيقي فيقي يا شفيقي فيقي فيقي، أنت لست كالطير الحر الطليقي. شد صحيح رد بالك من اللعبة تطيح. نحبك راجل وما تكونش كبش نطيح، والأيام مش كيف البريمة في الريح. هاو جا باش يربح يا اخي صار له بوربيح. مليون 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 مليون. اهلا وسهلا بكم وصحة شريبتكم. اليوم حلقة استثنائية، حلقة كيفاش امين؟ حلقة ماناش باش نحكيو عليها برشا، حاجة واحدة تنجم توصفها هي ولا واحد ولا 100 ولا 1600 ولا كل الدنيا دي ولا 10 مليون. ايوه ترى شوف لنا فما واحدة قعدت في الطاولة ما مشاتش الطاولة بتاعنا، ترى شوف شكون هذيك. ايوه امشي لها ال serveur. والله مع الحلقة اللي محضرينها اليوم نتخيل تمشي الطفلة ذي، نتخيل تجيب روحها، ان شاء الله تقبل. مرحبا، عسلامة، اهلا وسهلا، مرحبا. عيط لك ال serveur؟ مرحبا، احنا قاعدين نصوروا في caméra cachée، اجا بحذايا من هنا. مش انت في caméra cachée ما تخافش. انت في caméra cachée قاعدين نصوروا فيها، اسمها دقيقة بمليون. دقيقة بمليون هذيا لو كان تكلم شخص تستدعيه تو للقهوة يقعدوا معاك 10 دقائق باش نلبسوك écouteurs في وذنك، كل كلمة تسمعها تعاودها له، لو كان يتحمل 10 دقائق تنجم تربح 10 ملايين هذوما. متسابقتنا فهمت اللعبة واختارت باش تكلم أختها اللي طلعت تخدم قريبة. تكلم أختك قول لها تجيك توا لل downtown، قول لها حاجتي بيك ومن غير ما تحكي لها حتى شيء. تتحمل مسؤوليتك قدام الكاميرا وقدام الناس اللي تتفرج فيك على اللي باش يصير مع أختك. OK يلا هذا l'écouteur. متسابقتنا حاضرة وشدت بلاصتها. سي هشام بالعوجة عمل stretching و l'échauffement بتاعه وقعد هو متسابقتنا يستناو في أختها. donc هكا تكونت الفرقة الاستعراضية نتاعنا، فرقة الرقص الشرقي للحلقة نتاع الليلة. الزوز عناصر الأولى ذوما نتاع الفريق في انتظار أختها توصل للقهوة باش تفرجوا في حلقة حلوة برشا مع أستاذ الرقص هشام بالعوجة. زعما مازال تبطة أختك؟ والله normalement جات c'est bon نشوفها déjà. يلا يلا. اي لابسه كابوت بيج. سلام، عسلامة. Bonjour. Ça va؟ اهلا بيك، شنو احوالك؟ الحمد لله. اقعد قول لها اقعد اختي اقعد. تفضل مرحبا. اقعد. Ça va؟ الحمد لله. هاي قول لها والله عندي حبيت نحكي معك في موضوع. حسي حبيت نحكي معك في موضوع. عجبتني سقايا على مراسي في الخدمة. والله حاجتي بيك، ما تعرفني عندي هبلة حبيت ان نحكيها لك ما نحكيهاش في الدار. باهي انت تعرفني ما نجمش نحكي اي حاجة للدار وكله، وانت وحيده نجم نحكي معك وكل، فما فازة نحب نحكيها لك. ان شاء الله. باهي الساعة نعرفك على الاستاذ نتاع الرقص اللي بحذايا هذا اسمه هشام بالعوجه. حاسيلو اول حاجة نحب نعرفك على السيد اللي بحذايا. انا معك استاذ هشام بالعوجه. علاش سميوني هشام بالعوجه حسب رايك؟ خاطر ديما نمشي مستوي فهمت؟ نمشي مستوي ونرجع نقعد مستوي. والله انا قررت باش نشارك معاه في ال concept اللي عامله. هو عنده concept نتاع danse شنو؟ رقص شرقي. رقص شرقي، وحبيت نعرفك عليه والكل خاطر انا قررت باش نخدم معاه، خاطر هذه اسهل طريقه تو باش تجيب فلوس في بالك les concepts. سهل برشا، قلنا نجيب الفلوس كل ليلة. En plus معناها كل ليلة خدمة، كل ليلة في بلاصة، معناها برشا فلوس. وانا في بالك ال période الاخرانية عندي كرا، عندي مصاريف، donc je suis obligée باش، وعجبتني en plus. ها فلوس نتاع شنو يا سما؟ قصرين معك حاجة في الدار؟ لا نحب نعمل رقص، هذه هواية موهبة. انا اصلا في بالك بيا نحب نشطح والكل، donc لقيت روحي نجم. ديما اطلق ظهرك، ديما اطلق ظهرك، ديما دم التك دم التك، OK دم التك. نحي سيجاريت خاطر sur la respiration، OK. انت تعرفني انا واقفة معاك في كل شيء وبعمري لا جيت ضدك في حاجة. ساعة pour commencer تقول لي danse، on est d'accord مع ال danse، اما مش مع شرقي وهشك بشك وفلوس علاش هشك بشك؟ قل علاش هشك بشك؟ هذا رقص شرقي. بشك علاش هشك بشك؟ هاو هشام بالعوجه باش يحفظني وانا باش نشطح. هو en fait باش يرينيني وباش يحفظني وانا باش نشطح، خاطر هو déjà توا اقوى danseur oriental في تونس. وبعد قول يلا رقصني على الطبلة. باش يرقصني على الطبلة يعني. ايوه. اليوم في application مزاد داسيا دوكر للبيع بالمزاد العلني، الثمن الافتتاحي 4,400,000. باش تشارك في المزاد تدفع 10,000 participation، تتباع الآخر مزايد مزاد عليه حد، واللي رسى عليه المزاد يخلصها على 5 سنين بدون تسبقة و sans intérêt. شارك في المزاد ربحك يتزاد. قول يلا رقصني على الطبلة. باش يرقصني على الطبلة يعني. ايوه. انت ما تحبنيش نشطح؟ قول لي انت ما تحبنيش نشطح؟ لا تشطح في الدار. لا لا مالا باش نشطح، باش نشطح في السهريات. نحب نشطح في السهريات انا. ويرشقوا عليك وكمل. هي بالطبيعة بالطبيعة باش نلم فلوس، معناها برشا فلوس. كل يوم يروحوا بملايين، قلنا ملايين يروحوا بها فلوس. شهر كامل مليون تخدم عليه شهر، هما يروحوا به بالمرتاح. وانت normal قرايتك ومستقبلك واللي قريته ونكلت ونجري ونقري فيك ومانيش منقصه منك حتى. هي وين المشكل؟ انا تو باش نشطح ساي، انا قررت راهو مانيش نشاور فيك، انا نعلم فيك. قررت، انا جيت نعلم فيك خاطر نعرف انت باش تدعمني لا اكثر لا اقل، اما انا قررت معناها c'est bon. Déjà les accessoires باش نشريهم من عنده باش تخلصهم لي انت. انا اللبسه déjà وسيتو، انت تعرفني نحب les couleurs، خليني نحكي معك انا. شنو تحكي معايا؟ نحكي معك انا، اما انا déjà وصيتو على اللبسه، تعرفني نحب. باش تشريها لي انت اللبسه؟ جاب لي ها هي اللبسه هوني، وانت déjà كلمتك باش تشريهم لي، معناها باش تخلصهم لي وانا بعد. حكاية فارغة، قول لها حكاية فارغة، 800,000 القطعة. حكاية فارغة، الوحدة ب 800 كهو. تنجم تخرج منه انت الموضوع. نخرج؟ OK. ماذا بيا تقلب منظرك. C'est la danse. C'est la danse ديك. لا باش نشطح. لا لا قول مش الغناء هذايا، نعطيك exemple، قول تحب نعمل لك exemple؟ نعملوا exemple نوريك حاجة عادية. ايش نعملوا exemple؟ نعملوا exemple هيا برا صادق حبيبي يا عيني. حاجة عادية، شنو المشكل؟ لا بروفاي حبيبي يا عيني يا عيني يا ليلي يوم تسهر. اشطح. قاعدين نبرفوا. تحب تشطح حتى انت؟ حتى انت تحب تشطح؟ احنا نبرفوا في قهوة، في قهوة. حبيبي يا عيني يعطيك حبك يا عيني يا ليلي يا مسهر عيني، يا مسهر عيني. اسمعني شفتها هي قمر، يا مسهر عيني، يا مسهر عيني. ما نعرفكش هكا، شبيك وليت مسكرة؟ اسمعني يجي نقول لك حاجة. بنهاري وليلي. تعرف التشكيلة دوما؟ بنهاري وليلي. اي حبيبي يا عيني، حبيبي انت يا رقصني يا ليلي، يا عيني يا ليلي. لحظة لحظة، باش نستعمل حاجة أخرى. استعمل، وريني شنو باش تستعمل. عندنا الشيكي بيكي. نضحك انت. هذيك ديما كلام شيكي بيكي هذيك، ترى شنو الشيكي بيكي؟ بس شبيك؟ قولي شيكي بيكي. قمر شيكي بيكي. والشيكي بيكي؟ شنو الشيكي بيكي؟ شنو؟ لا يلا نعملوا نومرو هاي مع بعض. هاي نعملوا تارارا تارارا تا تارارا تا. اقف اقف يلا اقف اقف فيسع باش نحيو المليون. امشي اقف. عدوت انا جاي. شو اسمك؟ هذم تعبوا راهو. لا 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 لا. باش نقلب عليك الدور. مليون. اليوم في application مزاد داسيا دوكر للبيع بالمزاد العلني، الثمن الافتتاحي 4,400,000. باش تشارك في المزاد تدفع 10,000 participation، تتباع الآخر مزايد ما زاد عليه حد، واللي رسى عليه المزاد يخلصها على 5 سنين بدون تسبقة و sans intérêt. شارك في المزاد ربحك يتزاد. كسرة في يدك. يلا يلا اسمعني، باش هذيك راهي باش تمشي الخليج، راه مش تقعد هنا. انت عدوة النجاح. امشي انت في الخليج اشطح. بالعوجة معك يحكي. امشي. لا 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 امشي اشطح. بالعوجة عليك امشي. يا قمر قل لها راني انا قررت باش نمشي معاه. انا قررت راني باش نمشي معاه. تقرر انت؟ قررت c'est bon، مانيش صغيرة. هاي تبع هشام بالعوجة في اللي باش يعمل الكل. يلا هاي allez تبعوا بعضنا. تبع برا، تبع روحك. يزي تقوى. on fait allez allez on fait. تقوى يا تقف. لا لو كان تقف انت تخسر 10 ملايين، رد بالك تقف اختك، رد بالك. دم تك دم تك. صحيت bien. صحيت اللي علمتها لك. تحفظ درسها والله تبارك الله عليها. معاك هشام. déjà انا نعرف نشطح، معناها انت علاش تحرمني؟ علاش هكا تخلي فينا ضحكه قدام العباد؟ عطيني وراها كذا. علاش تخلي فينا هكا ضحكه؟ هذيك d'accord الفوقانية. صحيت، نحب هذاك نلفها ونشطح بها. علاش تخلي فينا ضحكه قدام العباد هكا؟ شو محليس؟ قلنا باش نربح 10 ملايين راني في جرة الرقص. هكا يا ان شاء الله تطرش ما عاد تسمع حتى صوت. لطف عليها باش تسمع الموسيقى. الا صوتي انا لازمك تسمعه وتعاودوا بالحرف الواحد. قلنا باش نربح 10 ملايين باش بالرقص هذا باش نربح 10 ملايين. بالرقص هذا باش نربح 10 ملايين. باش تخسرني انا اختك. ليلى راهو باش تخسرني انا اختك. اما الفلوس ما تخسرهمش، ما تنساش وقتك عادي. ما نخسركش قلة. محسوب هو ما نخسرش فلوسي. شنو نخسر؟ انت عندك حياتك علاش باش نخسر؟ المهم ما نخسرش فلوسي قلة. راني كان نستعمل حاجة اخرى هكا. ديما انت تحكم في كل شيء، خليني ما تعمليش مشكل مع عارفي. باش نقعد نحكم. باش نعلمك حاجة اخرى تو نترينين عليه البارح. اقف اقف حبيبي يا عيني يا عيني يا ليلي. ما نترينو على الرشق باش تعرف واحدة تجي لنا والاخرى تقوى. الي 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 الرشق يتحسن. صحيت. والله تبارك الله عليها، والله رقاصه شرقية عربية تونسية افريقية. ان شاء الله. يا متحيل. لا مش متحيل. اي قلنا باش تخلصني راهو فن les accessoires c'est خيطتهم لها على قياسها. هكا تعمل فيها؟ 800 دينار على كل قطعه خيطتها لها. عندك في ال contrat 800 دينار على كل قطعه. القطعة هذوك. اي. باش تخلصهم اختك بالطبيعة اكيد. عندك 140 دينار تمبري، وعندك 2 ملايين و500 ديك الفيزا الخروج عادي، وعندك 4 ملايين اشتراك سنوي كل عام 400 دينار، à part ال pourcentage نتاعكم تاع الشوق والكل والدم تاعك. تفضل. هاي اللي باش نقولوا لك تعاودوا قمر. يلا. اني الممضي اسفله. اني الممضي اسفله. سمي روحك. قمر صحيت. اتعهد بي. اتعهد بي. اكتب اكتب. اتعهد بي. اتعهد الاشتراك مع الاستاذ هشام بالعوجه. بالاشتراك مع الاستاذ هشام بالعوجه. هشام بالعوجه على الرقص الشرقي. على الرقص الشرقي في تونس وخارج تونس. بتونس فرحانة وخارج. إلى غاية. إلى غاية 27 و2000، معناها 2027. قل لا 27 و2000 معناتها 2027 2030. علاش 27؟ شوية عليك 27. بعد باش نبدلها نجيب غيرها 4 سنين ونبدل ديما 4 سنين. شوية عليك شوية عليك. تعمل يا اخي؟ وقفت يا ربي وقفت. 10 ملايين هذاك العقد. 10 ملايين. انت مش توا. قوم قوم. جيب ربي عندي نسخه من ال contrat راه ما تضرب راه. تقوى باهي. تقوى عليك ربي راه نهار اخر. اسمعني لحظة اسمعني. نحبك عليك راه. ماهيش مصدقه. caméra cachée. Caméra cachée. بالك ارتاح، نفدلكوا معاك، نصوروا في caméra cachée، الكل كان مقلب. هذوما les caméras الكل. توترت راك وتغششت. وسع بالك باي، وسع بالك. شوف، اختك شاركت معنا في برنامج، كانت نجم تربح 10000 دينار. هذوما ال 10000 دينار خسرتهم تو على خاطر كانت تسمع في كل كلمة نقولوا لها فيها. لو كان تقف انت قبل ال10 دقائق تخسري ال 10 ملايين وتغمز فيك، راهو ممنوع عليها، normalement ينقصوا لها الفلوس. Malheureusement حبيناك تربح ال 10 ملايين وصعبت. انت راهو اعصابك باردة تتسمى، معناها تتسمى اعصابك باردة بالطريقة هذه. ما يسالش، وسع بالك، نفدلكوا. انت ان شاء الله فرصة اخرى. فرصة أخرى، ما يسالش. Donc العبرة بالمشاركة. قبل كل شيء تقبل تتعدى الحلقة ولا لا؟ ما يسالش. مش بيك تخمم؟ لا، انت تقبل ولا ساعة؟ انت تقبل قدام الناس ولا؟ باهي، وانت شنو اسمك؟ ذكرني. تقوى. تقوى، ولا تقوى تقبل تتعدى الحلقة ولا لا؟ OK، ما يسالش. ما يسالش، تحس مشتر. OK، donc تتعدى الحلقة. OK، ما تروحوش يديكم فارغة. Voilà، هذا cadeau مهداة من اليزابيث سكاي باش العبرة بالمشاركه. ما يسالش. OK، وانت وسع بالك، مرة جاية مع اختك. تعرفش على الفرصة وقتاش تعاود تجي. يلا تصبح على خير. هذه كانت دقيقة بمليون، نتقابلوا غدا.